السلام عليكم les abonnés تاعنا تاع بلو الخير، انا عادوا لكم من جديد، بداية اسبوع موفقة ان شاء الله بحول الله. Donc رانا بدينا في ال live تاعنا ان شاء الله، وان شاء الله يكونوا كاع متابعين معنا هنا ان شاء الله بحول الله. الله يبارك فيك مدام. رانا جبنا لكم سلعه شابه اليوم، سلعه vraiment هبال. كاين verre، شوف كاس ما شاء الله، كاس بزاف شباب la gamme lave. راه كاين فاراتي تانيك حاجة شابه، راه كاين مقلاط، كاسرونات، الاخر les sauteuses، les marmites، البراد تاع اتاي. شوف، وكاين حاجة تانيك des surprises vraiment شابين. Donc الله يخليكم بارطاجوا ال live le maximum باش نطلعوا في ال live ان شاء الله. طلعوا لنا غير ال live شوية باش نبداو. هيا كونوا هنا، كونوا كاع هنا، كونوا كاع هنا. ايوه كل يوم حلقة ما شاء الله. الله يسلمك. هي حلقة تاع اليوم رانا بديناها، عندنا غير الجمعة، الله غالب الجمعة عندنا pause. خدمة توصيل ما في وهران ما عندناش اخي، والله ما عندنا خدمة توصيل. Donc الله يخليكم بارطاجوا ال live، بارطاجوا ال maximum باش نبداو ال live تاعنا، باش نبداو السلعة الجديدة اللي دخلتنا اليوم. سلعه ما شاء الله، سلعه هبال، راه كاين des surprises ثاني، كاين des promotions شابين. Donc بارطاجوا ال live le maximum باش نبداو. طلعوا طلعوا شوية، طلعوا. هيا السومه والسلعه toujours، هذا هو الشعار بلو بلو نخيل. Donc نفكروا بالمحل تاعنا، رانا متواجدين على quatrième périphérique على l'autoroute بلجير، en face البشير، اللي يعرف البشير انا en face ليهم، حدا dépôt l'essence صديقي، كان اللي يعرفوا رانا خي حداه. وكاين ثاني ستاج جديد تاع وهران ماناش بعد عليه، مولود هاد في ثانيك راه ماناش بعد عليه ثانيك. وراه كاين فيديو توضيحي في la page، تدخل فيه يجيبك حتى لعندنا. وراه كاينه ثانيك localisation، تدخل في GPS تكتب بلو بلو ناخيل، بلو بلو ناخيل، ويجيبك حتى لعندنا ثانيك. Donc مرحبا بكم كاع. ها راه حط لكم l'adresse، راهي تتقطع، c'est normal، بالك ال signal بدا، ال signal بدا، هذا ما كان. هيا الله يخليكم بارطاجوا، بارطاجوا ال maximum، طلعونا غير شوية الله باش نبداو. شوف سلعه vraiment ما شاء الله راهي كاينه، سلعه هبال و des prix raisonnables، des prix vraiment ما شاء الله، كاين بزاف. كاينه السلعة، كاينه السلعة ما شاء الله، كاينه vraiment سلعه. يا ضرا هذا ما نهضرش عليه، هذا ما نهضرش عليه حتى من بعد نهضر عليه. كاين ثاني هذا ما غاديش نهضر عليه ثاني. شو كي دايرين، شو كي دايرين، يتبع يتبع. كاين باش نقلع لقي يطلع ال live، اللي قلع يطلع، الله غالب. بارطاجوا، طاقوا الناس، طاقوهم كاع، طاقوا كاع الناس. مرافا ثاني promotion ثاني في مرافا ان شاء الله بحول الله. السلعة ثاني غتكون في مرافا ان شاء الله. Donc بارطاجي، بارطاجي le maximum، طاقي الناس، طاقي صحابك، طاقي الاصدقاء، طاقي la famille، toujours la famille، طاقيهم، طاقيهم كاع. هذا la famille قادرين حاضرين toujours. يا ترى هادي، يا ترى هادي، يا ترى تبع معايا، ها تبع. السلام عليكم مدام لوجين. هيا ها بارطاجي، بارطاجي j'aime لتكون من الفائزين بقسيمة شراء 2000 دينار. Donc les partager كثر ولي نشوفوه داير plus de j'aime وكاع. Donc غادي يكون معنا من الفائزين بقسيمة شراء 2000 دينار، غادي نحوشوا عليه ونقبضوه كاع، ما تخممش هكذا. سي الياس مرحبا بك، مرحبا بك سي الياس. السلعة والسومه toujours، السلعة والسومه عند بلبلون الاخر، السلعة والسومه والمعاملة. ربي يخليك مدام، بارك الله فيك. الله يبارك فيك. كاين توصيل سعيدة؟ ما كاينش مدام توصيل، الله غالب ما عندناش توصيل. الو بسم الله على بركة الله. هيا الحمد لله طلعنا شوية live، غادي نبداو بسم الله على بركة الله. نبداو بهاد la gamme lave اللي دخلتنا اليوم، دخلتنا une gamme شابه بالبزاف، معروفة، une gamme turque، حاجة تاع ترك. شوف ما شاء الله، شوف الله يبارك شانيل فيه des motifs ان شاء الله، غادي كاين des motifs داخل ان شاء الله نحوسوا عليهم. Donc شوف الله يبارك كاس شباب بزاف، كاس صافي، la gamme turque معروفة، هذه la gamme lave راهي معروفة بالبزاف. Donc هذا تبع معايا le prix، هذا 3 pièces، 3 paquet فيه 3 pièces. ها هو le paquet فيه 3 pièces. شوف ما شاء الله كي داير، كاس كبيرة، كبير كبير ما شاء الله، زجاجة صافي ما شاء الله. شحال دار، شحال دار السومه؟ 105000، 105000، ما تلقاش le prix هذا كاع، 105000، 105000، تبع مليح، 105000. هيا زيد بسم الله، زادني هذا. شوف هذا الموديل كي شباب، تبع هذا الموديل كي شباب. شوف شوف الموديل كي شباب كبير، اللي يبغي الحجم الكبير، اللي يبغي الحجم الكبير، يبغي يكب كاس ما يزيدش يكب، ها تكب كاس ما تزيدش تكب كاع. هيا ها، هذا paquet فيه 6، paquet فيه 6، شحال دار؟ 155 mille، 155 الف. هيا ها، شوف حاجة de qualité، حاجة شابه، la gamme شابه هذه تاع الترك. زيد شوف هذا كي داير، تبع هذا كبير كبير بزاف ثاني. هذا ما شاء الله كبير ثاني، جوج دجاج الله يبارك، صافي ما شاء الله. هذا ثاني شحال دار؟ 6 ثاني، le prix 155 mille. ها هو le prix 155 الف، 155 mille. زيد، ما كاش، ما نحبسوش هنا. زيد نروح من الهيته ونولي، غادي نكمل مع la gamme lave كاع اليوم. زيد partager الله يخليك، partager le maximum parce que السلعة vraiment هبال، vraiment شابه. زيد شوف هذا le vert، تبع هذا le vert، طلقي طلقي كطر، معليش بعد سكوتشو. شوف الله يبارك، فيه trois couleurs، paquet فيه trois couleurs. شوف les couleurs اللي فيه، ال vert وال doré وهذا الغوش. شوف شباب، شباب بزاف، شباب بزاف. هذا شحال دار؟ هذا 3 pièces 148 mille، 148 الف. ها 148 الف، حاجة ما شاء الله. زاد زيدني هذا، شو كي داير هذا؟ شو كي داير هذا؟ شوف الله يبارك ما شاء الله، شوف دازا كي صافي. هذا ثاني حاجة شابه بالبزاف. هذا transparent جاي même الحطه تاعه، الرفده تاعه. شحال دار هذا؟ شحال هذا 3 pièces ثاني؟ شحال دار؟ 85000، 85000، 85000، 85000. حليه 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 حليه، خلي شوف. تبع هذا كي، تبع هذا كي. شوف شباب، شوف كي شباب، شوف كي شباب، شو الله يبارك، Versace بال noir ما شاء الله. هذا روعه، هذا هبال. ها غادي نزيد نركز عليه، وري le prix، نوري le prix bien sûr. هذا قلنا 85000. ها خليني نوري لهم هذا، خليني نوري لهم هذا. زيد شوف شو كي شباب، شو كي داير ما شاء الله. شحال دار هذا؟ شحال؟ تبع معايا، هذا شحال دار؟ اللي بغى يدير capture دير، يدير capture d'écran. شوف شحال دار هذا، 180000، 180000. 6 paquet فيه 6، paquet فيه 6. شوف كي داير، شحال دار؟ 180. هذا هبال، هذا هباب. تم ال partage الله يحفظك، زيد partager الله يخليك، partager باش من الفائزين. زيد شوف كي داير هذا التن، شوف شوف، دخل فيراتي، هبال هبال هبال، دخل فيراتي ما شاء الله. شوف كي داير، شوف والسومه والسومه والسومه. شوف كيفاش داير ما شاء الله. paquet فيه 6، paquet فيه 6، شحال دار؟ 87000. ها le prix 87000، 87000. زيد ها 87000. اللي بغى الحطه عند bleu blanc مرحبا بك، هذه هي، اللي بغى الحطه عند bleu blanc. زيد هذا دار 87. زيد ما شاء الله. زيد كاين même sous-verre، تبغي تزيد له ال sous-verre، ال sous-verre اللي يتباع وحده. شوف كيف مع ال sous-verre، ال sous-verre ثاني شباب بزاف. ها ال sous-tasse plutôt، هذا le sous-tasse، ها شباب بزاف، شباب بزاف. هذا يتباع وحده. اللي بغى ثاني، اللي كان عنده les verres ثاني، les verres ratés وكاع. هذا paquet فيه 6، شحال داير؟ 65000. paquet فيه 6 يدير 65000. La gamme lave، la gamme toujours، اكد لي حاجة شابه، حاجة du turc، حاجة ما شاء الله. ها l'affaire، ها l'affaire، ها l'affaire، ها l'affaire، ها الكاس، ها الكاس صافي. اللي بغى الكاس ها كاين la quantité الله يبارك. شوف la quantité، شوف تبع كاع في مليون la quantité، كاع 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 ما شاء الله كاين la quantité. ما تكباش، ما تكباش، كاع يلحق ان شاء الله، كاع التالي يلحق. شوف الله يبارك كي داير هذا الكاس، كاس صافي ما شاء الله. شوف الله يبارك، ها شحال داير هذا؟ شحال؟ 13500، 13500. هذا 13500. هي ها شي 15000، 13 ونص، 13500. تبع 13500. شوف كي شباب، شوف كي شباب، شوف واه هذا شباب، هذا شباب، هذا ما شاء الله. شوف ها تبع هذا 13500 الحبه، 13000 ونص الحبه. عاود دخل هاد l'ensemble تاع الكيسان، تدي 6 كبار، 6 moyens، 6 صغار، l'ensemble 6 كبار ولا نقول l'ensemble. شوف شباب ما شاء الله. شحال دار السومه هذا؟ اكد لي هذا شحال دار السومه. تعقل على السومه القديمه؟ يا امالا عقل على السومه الجديده، 255، 255000، 255000. شوف شحال فيه، 6 صغير، 6 moyens و6 كبير. شوف كي داير، 255000، 255000، 255000. يا partager، partager الله يخليك، partager le maximum، partager. تبع هذاك كيشباب، شوف هذاك كيشباب، شوف شوف كي داير الله يبارك، شوف كي داير الله يبارك. هذا تاع ما زمزم، حاجة ما شاء الله، حاجة ما شاء الله، حاجة de qualité. شو الله يبارك، الفيرساتشي كيفاش داير. هذا top، هذا top، هذا روعه، style style نيشان، غير صغير وهبال، غير صغير ويغير كيما قال لك. هذا top. هذا شحال دار؟ 165، paquet de 6، paquet de 6، 165000، 165000. هذا ما كان lave، la gamme lave toujours، كاين الخير، كاين خير، كاين خير، كاين خير. 165. تبع معايا هذا الموديل الله يبارك ما شاء الله. شوف شوف كي داير، شوف في الداخل. هذا هبال هذا ثاني. شوف كي داير الله يبارك ما شاء الله، ما شاء الله. حطه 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 نيشان، سلعه top. الله يسلمك، الهضرة يعطيك الصحة مدام لوجين، merci beaucoup. partager الله يخليك. donc ها نولو الكيسان. شوف شو الله يبارك، هذا كيشباب. هذا شحال داير هذا؟ هذا 6، paquet فيه 6، شحال؟ 145، 145 الف. ركز ركز معايا، هذا ال paquet فيه 6 ب 145 الف، 145. هذا شباب الله يبارك، روعه top. جاتنا la cloche اللي كان يحوسوا عليها سكريه، حاجة شابه ما شاء الله. شو كي دايرة هذه؟ شتي كلوش ما شاء الله. شوف. زداج. هذه هبال، هذه هبال، prix هبال، prix هبال، هذه هبال. خليه يشوفوها من بعد نروحوا لها. ها la gamme lave toujours معروفة هذه غنية عن التعريف كما قال لك. هذه شحال دارت؟ شحال دارت؟ شحال كان يبيعوا فيها؟ ب 50000 وصلت 24000، 24000. ها ال prix، ها ال prix 24000، ب 24000 راهي 24000. وكاين la quantité، الله يبارك. ها la quantité. زيد شوف الكاس كي داير. اللي يبغي ال simple، اللي يبغي ال simple كيما تاع اللي شفنا تاع 13500، تبغي تدي paquet de 6 ديالك complet، شحال يقام لك؟ 85000، 85000. شباب بزاف ثاني هذا. الله اكبر، سلامات. 85000 هذا دار 85000. ها le prix تاعه 85000، ما شاء الله. زيدني ونزيدك حاجه، تجيب حاجة جديده. زيد شوف، الله يبارك، هذا كي داير. شوف شوف كي داير هذا ثاني، هذا ثاني شباب ما شاء الله. هذا شباب شباب شباب، الله يبارك. هيا ها، والله لا ما شاء الله. هيا ها، هذا شحال دار ثاني هذا؟ 3 pièces، 3 pièces، 3 pièces، 3 pièces. شحال دار؟ 97000. هذا 3 pièces ب 97. انعام، شوف كي داير، الله يبارك. شوف ها la quantité، كاين la quantité كاع، ما تخممش. ها 97000، هذا دار ب 97000. زيدني هذا، شوف الله يبارك كي داير هذا. شوف كي داير هذا، شوف ها صغير ويغير. ها شوف الله يبارك كي داير. شوف شوف، باكي شحال فيه؟ هادو des verrines. باكي شحال فيه؟ شحال فيه؟ شحال فيه؟ ستة، ستة. شحال دار؟ ها le prix تاعه 115000، 115000، 115000. اللي كان يحوش على les verrines، هانا جبناهم ب 115، 6 ب 115. la gamme lave toujours. عندك هذا كي داير، ويا مو شو كشباب، شو كشباب. تبع تبع، شو كي داير، الله يبارك. شو كي داير، الله يبارك. ها ما شاء الله، كل يوم تخرج لنا خرجه، كل يوم كاينه خرجه مدام، كل يوم كاينه خرجه ان شاء الله. ها شو كي داير هذا، شوف هذا هبال، هذا هبال بزاف هذا، والله ما شاء الله، هذا ما شاء الله. paquet de 6، paquet de 6 يتباع هذا. paquet de شحال دار؟ 210000. هيا ها 210000، ها ال prix تاعه 210. كبير بزاف، كبير كبير ما شاء الله. شوف ها القبضة تاعه، تبارك الله. ها ما شاء الله، والله غير ما شاء، اني جاي هذيك ما خليتها لهم surprise هذيك. شوف ما شاء الله، شوف هذه ما شاء الله. كاس في الشباب، كاس في الشباب نيشان دار 210000، 6 6 210000. ها دخلنا ال surprise، دخلنا لل surprise ما شاء الله. تبع معايا دروك نقبلهم كاع يبارطاجو parce que هذه وصلنا لها l'affaire نيشان. ها l'affaire، ها l'affaire، تبع معايا شو كي داير، الله يبارك. شوف كي داير، غني يعني تعرف، على بالي يعرفوها كاع في بلبلون داخل. ها شوف كي داير porte-gâteau ما شاء الله، porte-gâteau ما شاء الله. partagez دروك، partagez، الله غالب، partagez باش نقول لك le prix. partagez. زيد كاين هذا le modèle، زيد كاين هذا، شوف كي داير، شوف كي داير، الله يبارك. شوف زيد كاين هذه la quantité، شوف الله يبارك شحال، تكملش تكملش محال كاع. ها شوف الله يبارك، partagez الله يخليك، partagez. شوف كي داير هذه ما شاء الله، شوف شوف كي داير ما شاء الله. porte-gâteau في الهبال في الشباب. وال prix، prix شحال؟ 135، 135، ب 135 الف، ماشي 210، 135. ها 135 الف. شوف الله يبارك كي دايرة، شوف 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 كي داير، كاع le même prix، كاع 135 الف. هذا على هذا 135. ها شوف هذا الموديل كي شباب، موديل شباب شباب كاع اللي داو la gamme تاعها يجي يدي porte-gâteau تاعها. هي ها انا جبنا لكم porte-gâteau تاع la gamme هذه، مشيت عليكم في ال doré. ايا مالا ها انا جبنا la gamme تاعك مدام. ها كملي كملي لها ال porte-gâteau تاعها. هي ها ب 135000، 135000، 135. ها le prix ب 135000. porte-cuillère، جيب لي ال porte-cuillère نوريها لها، راهي في ال doré. دوك نوري لك madame porte-cuillère شابه اللي عندنا. donc الله يخليك partagez باش نزيد نكمل. partagez partagez parce que vraiment غادي ندخلوا السلعة شابه ثاني بعد اخرى. بداتنا اليوم ثاني، جاتنا اليوم ثاني ما شاء الله. شوف زيد غادي نوري لها porte-cuillère madame ونزيدو نكملوا. حطيتو هنايا، هايدي madame porte-cuillère شابه بزاف، porte-cuillère هبال هبال، فيها ستة مغارب شابين في ال doré. دوك نقول لك كيفاش تبلع، شو كي داير ال doré تاعه. porte-cuillère شابه بزاف. هذه هبال. donc partagez partagez الله يخليك باش نزيدو نكملو parce que vraiment راه كاينه سلعه شابه بزاف. غادي نبدا هضرو، غادي نبدا هضرو، مازال كاين les affaires مازال ان شاء الله. يبارك كي داير هذه porte-cuillère ما شاء الله، حاجة شابه تتبلع. شو كي تولي كيما حابة بيض. 98000، 98000. هذه ماشي 110000، 98، هاي 98000. هيا ها alors نزيد ندخلو. جبنا une gamme شابه تاع المقله، غادي نخليه تالي شباب، هذا غادي نخليه تالي. هذا une gamme شاب. صح، une gamme شابه تاع مقله، شوف الله يبارك، aluminium، وال prix هباله، ال prix هبال، vraiment هبال. دوك نروح لها. كاين deux couleurs، شوف الله يبارك، كاينه في ال 24، هاي هادي، كاينه في ال 26 وكاينه في ال 28. شابه شابه شابه، مقلة شابه بلا بزاف. كاينه في ال noir وكاينه في هاد la couleur، في ال beige. Alors نبدو les prix. 24، 115000، 115000. شابه، مقلة شابه، كي نقول لك شابه شابه ما شاء الله، ب 115. ال 26 شحال دارت؟ 148، 148، 148000. زيد، وكاينه المقله كبيرة اللي بغي كبيره، هاي هذه في ال 28 سنتيم، شحال دارت؟ ها le prix تاعه 179000. هيا donc partagez الله يخليك، partagez partagez باش نبداو. زيد زيد، خلينا نكملو. دخلت مرميطه ثاني شابه بالبزاف. ايه، les casseroles، نروحوا les casseroles، بعدك نروحوا للمرميطه. Bon، les casseroles كاينه في الصغيره، هاي هذه دارت 105000، 105000، 105000. زيد، في 7 سنتيم في la moyenne 126000، 126000. زيدني هذه وهذه في 18 سنتيم 146000، 146000، 146. شابه شابه، ها شابه بزاف. فيها la couleur، فيها deux couleurs، فيها blanc وفيها هذا ال noir. شابه بزاف، هاي ثاني روعه. Partagez الله يخليك، partagez. زيد، ها les marmites، les marmites ثاني toujours la gamme، فيها ال noir وال blanc. شباب، blanc تاعها شباب بزاف، ال blanc تاعها شباب بزاف كاع. Alors نبدو بسم الله. شو كي داير هاد؟ خليها تشوف هكذا، يعطيك الصحة. 220 الف هادي. شحال فيها؟ 20 سنتيم، 220 الف. هادي تاع 20 سنتيم 220. زيد حط لك، شوف، يعطيك الصحة. زيدي حلي هادي، هادي 242000، 22 سنتيم. هادي تاع 22 سنتيم 242، والكبيرة كاع 264000. شوف الله يبارك، كبيرة كبيرة ما شاء الله، 264. ها le prix تاعها تاع 24 centimes. Même كاين ال sauteuse ثاني تاعها، la gamme complète راهي هنايا، تديها كاع la gamme تلقى لك vraiment حاجة شابه بزاف. هادي ثاني 220، 242، 264. Une gamme شابه بزاف تاع la sauteuse. دخل براد، نجو منا نقول لكم البراد، يا الله، دخل براد في الشباب، براد ما شاء الله. شوف كي الله يبارك في ال doré، شو الله يبارك ما شاء الله، براد هبال هبال نيشان، براد هبال نيشان. شوف كي الله يبارك، شوف كي الله يبارك، هذا هبال هبال top نيشان، روعه، هبال هبال. شحال دار؟ 3000 دينار، 3000 دينار. الكبير تاعه شحال دار؟ 320000، 320000. شوف كي داير، 320000. يهبلوا يهبلوا، كي نقول لك يهبلوا يهبلوا، براد هبال. ثاني كاين في ال argent، ها كاين في ال argent ثاني، ها شو كي داير، كاين في الصغير وكاين في الكبير. هذا الصغير دار 286، ها le prix تاعه 286. هذا في الصغير، وفي الكبير ها هو هذا الكبير، هذا ثاني ما شاء الله هبال بزاف. Voilà le prix تاعه، ها هو هذا le prix تاعه. Le prix تاعه شحال دار؟ دار 310000، 310000. شباب بزاف، شباب شباب. اللي يبغي في ال argent كاين في ال argent ثاني، هبال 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 هبال. Alors دروك غادي ندخل في l'affaire، دروك غادي ندخل في l'affaire. اللي كان يحوس على tasse sauteuse، ها tasse sauteuse، ها tasse sauteuse، tasse sauteuse 24 pièces، 24 pièces. تبع معايا، مازال كاين les modèles، تبع معايا. شو كي داير الله يبارك، شو كي داير الله يبارك، doré من الداخل، blanc من برا، روعه روعه روعه. شحال دار هذا؟ شحال دار؟ شحال دار؟ سلعتكم خاصني نطلق بونكا ولا كفاتك مدام؟ بونكا ولا كفاتك؟ شو الله يبارك ما شاء الله، هذا هبال. حطه تاعها شابه بزاف، الله يبارك ويزيد، الله يبارك فيك. حطه تاعها شابه بزاف. شحال دار prix؟ شحال؟ 750000. هذا 750000، 24 pièces، 750000. هيا ها فيه كبير وفيه صغيره، فيه الكبير وفيه الصغير، 720. زيد، ها الموديل الزاوج، هذا deuxième modèle. شو كي داير هذا؟ هذا هبال بزاف ثانيك هذا، ها شو كي داير هذا ما شاء الله. كاين هذا، زيد توري الاخر الصغير تاعه، ها الصغير تاعه شو كي داير، حطه نيشان، حطه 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 الله يبارك، حطه ما شاء الله. هذا ثانيك 750، 750. اللي يبغي ال motif يا هضره، هذا كي داير هذا هبال، هذا ب 750، اي هذا ب 550. والله لا ما شاء الله، 750، 750 الف، 24 pièces، كبير وصغير. هذاك الصغير تاعه، هذا الصغير تاعه 750 ما شاء الله. زيد، دخل ثاني حاجة شابه بزاف. دروك نقبلكم كاع تبارطاجيو. شوف الله يبارك، شوف شوف السلعة، شوف la quantité ثاني، شوف الله يبارك، شوف. تبع معايا شحال كاين من الموديل. بسم الله، تبع معايا شحال كاين من الموديل، كاينه la quantité تاعهم. variété في الهبال، في الشباب، في الروعة كاع. ها شو كي داير، تبع معايا. هذه نقلك partager كاع الدنيا ت partager دروك كاع. تبع معايا و le prix. ها الاول، بسم الله، ها الاول، عطيني الزوج يبغي في l'argent. ها الزوج، ها الزوج، تبع زيد، وريني الثالث، وريني الثالث. ها الثالث، ها الثالث، كاع فيهم doré argent، motif اللي تشوفه فيه doré argent. ها الثالث، زيد زيدني هذا، هذا في l'argent تاعه، كاين في ال doré، كاين في l'argent. حليتو هذا، واه، خليني نوريهم في l'argent ثاني. ها في l'argent، اللي يبغي في ال doré، اللي يبغي في l'argent. ها partager الله يخليك، partager partager، نقبلكم كاع ت partager دروك. ها في l'argent، زيد، مازال ما كملنا، مازال يهضر هذا. تبعني هذا، تبعني هذا، تبعني هذا، تبعني هذا. شوف كي هذا، ما شاء الله ما شاء الله، روعه روعه روعه. signal partager الله يخليك، partager باش ما يبقى من ال signal، parce que vraiment دخلنا سلعه ما شاء الله. و le prix، le prix، اكد على le prix. روح شوف، زيد زيد، هذيك هذا، هذيك كي داير، ما شاء الله ما شاء الله تبارك الرحمن. زيد، هذيك هذا، هذيك هذا كي داير، روعه روعه روعه، فن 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 نيشان. زيد، هذيك هذيك، زيد، هذيك في l'argent كي داير. ها l'argent، شباب شباب بزاف، شباب شباب. شحال هذا؟ شحال هذا؟ شحال شحال هذا؟ شحال هاي؟ شحال؟ ما نهضرش. ها شحال؟ ما نهضرش كاع. 330 الف، 330 mille، شباب بزاف. ها شو كي داير، 330، 330 mille. هيا ها ها 330 الف، 330 mille، ما شاء الله. زيد، شو كي داير، شوف نضربو. انا في بيرجير، هذه هي بيرجير. 330، 330 mille. شوف كي داير، شوف، 330 الف، 330 mille. وكاين la quantité الله يبارك، كاين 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 كاين. وغدوه ان شاء الله تلقاهم sur la page، واحد بواحد في la page تاعنا ان شاء الله، ب les prix تاعهم وكاع. ها 330 الف، هي حنبوك الناخل العالمية نيشان، الناخل العالميه. 330 الف، 330 mille، كاس اتاي ما شاء الله. شوف كي داير، والله لا ما شاء الله. 330 الف، هيا ها 330 mille. partager الله يخليك، partager partager. 330 mille، 330، زيد 330. donc نقول لكم كاع ت partager الله يخليكم، و les partages راني نشوفه، راني نتبع كلشي، كاع يطلعني les détails، كاع يطلعوا les détails. راني جاي راني جاي راني جاي، مازال كاين les affaires مازال. donc les partages ان شاء الله غادي يكون عندنا قسيمه شراء 2000 دينار، غادي يكون فائزين تاعنا بقسيمه شراء 2000 دينار ان شاء الله بحول الله. donc الله يخليكم، زيد partager le maximum باش نوصلوا هذا الفائز، شكون هذا اللي غادي يربح معنا. donc من بعد نعرفوا شكون ون partager وه ان شاء الله بحول الله. donc سلعه ما شاء الله دخلتنا اليوم هذه ب 135 mille، porte-gâteau شباب بزاف. 135 mille، 135 mille، 135 الف. غادي ان شاء الله غادي يكونوا كاع هاد السلعة تكون ب les photos تاعها بتصاويرها. زيد، مازال ما كملناش، ارواح ارواح تشوف، ارواح تشوف شكاين هنا، ارواح يا تبع لي هذا antidérapant، tapis antidérapant. ها tapis، شوف les couleurs اللي فيه تاع الدوش وتاع كوزينه، حطه في la salle de bain، حطه في la cuisine، تدي le mètre اللي تحبه. شحال prix؟ شحال prix راه؟ شوف ها شوف الله يبارك، شوف شوف les modèles اللي فيه des modèles شباب بزاف. شحال؟ 45 في المتر، 45 المتر، 45 شي 65، 45، 45 المتر. هيا ها قلش كوزينتك، قلش salle de bain تاعك. شوف les motifs اللي شابين، les motifs vraiment شابين، vraiment هبال. هيا ها هيا ها partager partager وزيد، راني غير partager partager. الله يحفظك madame، partager partager. كاين les motifs، كاين la quantité الله يبارك. les motifs اللي يبغي نقطعوا له منه كاع، ما نخممش كاع. les motifs اللي خيره نقطعوا له منه. هيا ها 45 متر، 40، سلعه هبال، سلعه هبال، سلعه ما شاء الله. 45 متر، 45، 45. زيد. هادي اسمع اللي تبعني مليح. نتبعوه، روح بسم الله، تبع لي هاد l'article، تبع مليح هاد l'article. هادي c'est une nappe en papier طيب. هادي nappe تاع كعب. فيها قرب لي هنا، فيها متر و35 على 4 متر 50. هالا هادي هذا produit français، nappe فيها 4 مترات ونص، قريب 5 متر. هادي غادي نمدوها باطل gratuit، هادي gratuit. هيا ها ها اللي خصها la nappe تاع الكعط، ها 4 مترات تقطع وتعاود. ها 4 مترات نديرها للضوء هنا باش تشوفها مليح. ها هي هادي la nappe en papier تاع كاعط، هادي gratuit. غادي ان شاء الله بحول الله غادي تكون gratuit، فيها 4 مترات، تبع مليح، فيها 1 متر 35 على 4 متر 50. 4 متر 50. Donc الله يخليكم، partagez le maximum. وغادي ان شاء الله بحول الله كما عودناكم انا نحلوا من 8 ونص حتى ل 9 تاع الليل ان شاء الله بحول الله. Donc ما عليكم غير partager، commentaire، les j'aime، كثرنا les j'aime، كثرنا les j'aime، الله يخليكم، كثروا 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 le maximum. Donc هذه هي ال live تاعنا اليوم، هذه هي السلعة تاعنا اللي دخلتنا اليوم، وهذه غدوه ان شاء الله بحول الله هذه تشوفوا فيها غادي تكون promotion، هذه غادي نقول لكم عليها، غادي نقول لكم شحال ان شاء الله بحول الله. Donc partagez le maximum. Donc هذا هو سلعتنا تاع اليوم اللي دخلت، سلعه ما شاء الله. وغدا ان شاء الله بحول الله غادي تكون كاينه سلعه واحدة اخرى، سلعه شابه بالبزاف غدوه ان شاء الله. كل يوم جديد معنا، كل يوم ما نحبسوش ان شاء الله، ما نحبسوش. ما عليكم غير تبارطاجوا وتتبعونا كل يوم. الحلقة تاع bleu blanc تبدا من 8 حتى هذا الوقت en tous les cas فيها هذه هي. Donc ما عليه غير نخليكم، وغادي ان شاء الله بحول الله، ومع السلامة والسلام عليكم.